ايوه هو الشارع ده يستحمل كتير. عاش يا رجاله. الله ينور. ايه ده كله بس؟ ايه ده؟ بس كتير قوي يا خيرو، يعني كتير قوي. يعني هل الاشتباكات مستدعيه الكميه دي كلها؟ ايوه طب ده انا موافق يعني الراجل ده جامد ده. يحدث بقى. عايزين تدي ازاي ده؟ عاش يا رجاله. جاي لكم يوم 26. انا راجع تاني بكره تقف معاهم. الله ينور. عاش يا رجاله. الله ينور. طب والبوكسات الفاضيه دي لازمتها ايه؟ عشان يعبوا فيها يشحنوا فيها. ما هو جايبين عربيه نجمه هنا ما شاء الله. لا، ما ناسهم في الارض، ناسهم تحت. بقول لك ما هو جايبين عربيه سجن حلوه يعني. ناسهم تحت. ده بقى الشرطه؟ ده رئيس الشرطه نفسه. ولا ده الزنا يعني؟ ده الزنا ده شكرا كده. طب مش يحطوا عساكر في فين بقى ساحر الرجاله اللي بتطلع في المظاهرات؟ ده بيجروا. فين الرجاله اللي بتطلع في المظاهرات؟ والله كنت بتروح. عاش يا رجاله. عاش. فين الرجاله اللي بتنزل في المظاهرات؟ فين الرجاله اللي بتطلع في الشارع ده كل يوم جمعه؟ مش قادرين يطلعوا دلوقتي؟ طوبه اهو في الشارع. بيحصلوا بيموتوا ولا جت لقيت حد اتقتل، حد مات ولا حد عمل. هي دي اول واحده بتيجي دي. لا اهو محروس. عارفين في ايه؟ والله المرشدين يا عصام. اللي عامل احنا قاعدين في القهوه انت ماشيين مش تروح تشوف قد واحده في العربيه كانوا وقفنا ازاي؟ ازاي؟ تحيا مصر.